عرضته 3 مليون ونص دولار. مش هقول منين مش مشكلتي. هم طلبوا 5 مليون. تمام. رجعت المكان بتاعك عملت ترانزيت في تركيا، فقال لك لا، ما احنا ده ضربنا امبارح في صفقه ناصر، وهم عندهم ماتش بكره النهارده يعني بتاع فيوتشر، ومرتضى لسه مفجر احنا محتاجين راس حربه جبناه. ما تدينا بقى قنبله. لا دي مش قنبله، انت بتولع في بلد. ليه؟ لان جمهور الزمالك ما هو مش هيسكت، مش هيسكت عليا انا، مش هيسكت عليك انت، وعمالين يشتموك انت. خد بالك في حاجه من الاثنين، انت قلت انك انت واخد، مش انت الوزير، واخد قرض 300 مليون ما تسددوش، وخسائر 200 مليون في الكوره. تمام. هم الاخوان دلوقتي بيمولوا، انا عايز اعرف بقى حاجه من الاثنين، يا حد عنده غسيل اموال وبيمول، يا الاخوان بيمولوه عشان لاعب ب 15 مليون اوصل له 60 مليون عشان اكيد واعمل ولعه في البلد، فتنه في البلد كلها. لا اوعى من الولعه دي، النار ما بتحرقش مؤمن، بس قالك اللي يقعد يلعب بالولعه بيعمل حمام على نفسه وهو نايم، وبحط مشمع على الخطيب بقى. امير توفيق موجود عندكم؟ امير توفيق موجود عندكم؟ ايوه موجود عندنا، عنده 6 ايام وموجود في سطيف، في نادي وفاق سطيف. بقاله يومين حضرتك بتقول موجود عندكم في الجزائر؟ ايوه يومين. ايوه طيب وصل يوم الخميس، استقبلناه يوم الخميس. يوم الخميس. طب خليني استبين او يعني اخد ايضاح من حضرتك في جزئيه. حضرتك بتقول انه العرض اللي كان مقدمه الزمالك ما كانش فيه وضوح، كنت بتقول يجيبوا لي نادي تاني ولا فهماني دي معلش؟ والله الزمالك هو اول من دخل في التفاوضات. ماشي. فالتفاوضات ما كانتش مع رئيس النادي. ما كانش رئيس النادي ما كانش رئيس النادي ظهر اصلا. ما ظهرش. كانت المفاوضات مع مين؟ سمسار. مع سمسار سوري هو اللي يتكلم معانا. سمسار سوري. سوري هو اللي دخل في التفاوضات ودخل في هذاك، بس التفاوضات بتاعه هذا ما كانتش جديه. ما كانتش يتكلم جدية. كلام ما كانش كلام جدي، وما كانش كلام يعني في الماديات، وحتى في امور العقد اللي راح يتبرم هذاك. فتكلمت يعني هو ثانيه واحده، يعني هنا السمسار اللي حضرتك ذكرته السوري كان عايز يتواصل مع رئيس النادي، انما رئيس النادي رفض، صح كده؟ قال انا اتكلم مباشره مع رئيس نادي الزمالك، انا ما ينفعش اتكلم مع سمسار. الله، ولما ما تتكلموش مع سمسار هنعمل فلوس احنا منين؟ الدنيا هنجيب فلل في مراسي ونولع. لا اله، بتقفلوا اكل عيشنا ليه؟